دحو، راني نشوف فيك هذو اليامات راك مقلق، حكمتك panication صاحبي. على بالي انا السكات هذا ماش عاجبني، انا قريب عام مازال ما صرا والو، c'est pas normal. سما راك حاس باللي حتصرى حاجة راح تخلط. دحو justement السكات هذا واعر، يسموه الصمت الذي يسبق العاصفة. دحو هذه ما فهمتهاش، ماذا بك تعاودها لي بالعربية؟ Le silence qui court devant et cetera. Je préfère فهمتك، très important، c'est كيف كيف، c'est normal. انا تبالي نضربوا دوره في الدوار ونشوف واش راه صار. نعطيك واحد اخر منها دحو، نجوزو عند اختي فوزيه نضربوا فيها محاجب حارين سخونين، واحدة زوج ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة ولا تمشى قدامي ولا تسعة. تمشى انت مليح لك غير كابوس ثاني. عمي عمي بلع. حتشوف امك؟ نفس وفي نفس الحالة. ردوا فادهم ورا منازع وخوه راه أكثر منه كاع. ما تعزلوهم داخل la cellule، ما تخلو حتى واحد يدخل، ما تنساوش تغسلوها بالجافيل. السما لحقت لعندي وبلوكات. الطبيب؟ نعم. الله ينعم عليك، تكونش درتنا فيها. شوف انا عزلتهم، المرض هذا راهو danger sûr عادي. عجبتني منين فريتها وفريتها وحدك. عزلتهم هما راهم في l'isolement وقاعد تخوف فينا باللي المرض هذا يعدي ويقدر يلحقنا حتى للديار. شوف خليهم عندك وداويهم من بعيد لبعيد. فاش نداويهم المرض هذا ما نعرفوهش، ما راهو ni بوحمرون ni طاعون ni choléra، وانا ب les moyens اللي عندي ما نقدر ندير والو. انا عندي حل. ها؟ نبعثوهم للسبيطار. نبعثوهم للسبيطار يعديونا المرضى، نخليهم في الحبس يعديونا المحابيس، منها حامية ومنها تحرق. شوفوا لي حل اخر. اما لا نتلقوهم في الصحراء وما وزارهم، هكذا نسلكوا المحابيس وهما يموتوا بعيد. هذه فكرة عجبتني. واش قال الطبيب؟ انا la conscience professionnelle تاعي ما تخلينيش ندير حاجة هكذا. انا راسي في الدلالة وانت تليت ب la conscience تاعك. اسمع، انا راهي تبكي خيره وما تبكيش امها. طلق جدهم عليه. مازالك مريض؟ أنا جيعان. تمشى تمشى. وشنو؟ مازالك مريض؟ لا لا، ريحت شوية، انا خير من اللي كنت. ما رانيش مليح. هذاك تذبح وش بيك؟ انا جيعان. جيعتك تخلط فيك، حاب تتفلق. ايوه. شو؟ انا جيعان. كده هضر ما اهدينا فكر. وليتها وليتها روح امشي. روح روح. السلام عليكم. السلام. كنت صرا هذا الشيء؟ على باليش انا، قالوا لي دي لك البرية هادي en urgence، جبتها لك. تقدر تروح. ابشر ابشر، الموت راهي جاية en gros، ارفد البالا ودفن. اشتا عمي ابراهيم. وما تنساش حتى احنا قادرين نمرضوا ونموتوا. انا خممت الكلش وجدت les masques و les gants، المرض ما كاش منين يدخل. مليح. اشطح اشطح يا لولو، اشطح اشطح يا لولو، اشطح اشطح يا لولو، اشطح اشطح يا لولو. كاع الهموم اللي رانا عايشينها بسبب فعلنا وأعمالنا، كل ما نبعدو على ديننا ربي يبلينا كيما راهو بالينا بالجفاف، ربما حتى لا تعافينا أمراض والزلزلة، لا تعافينا لا تعافينا. يا حميد الوجه ربي، قول لي كيفاه نديرو دوك باه ربي يفتح علينا. نضامنوا بما بدينا، نحبوا بعضنا، نوقفوا مع بعضنا الصغيرة والكبيرة، في السراء والضراء، اللي عنده يمد واللي ما عندوش يحاول بالدعاء. لكن كاين زوج حوايج لازم تعرفوهم: صلة الرحم وزيارة المريض. سيرتو زيارة المريض. بايا بايا، ماكمش راح تروحوا للخدمة اليوم؟ لا لا ما نروحوش، لا انا ولا بنتي، غلقت الصالون. Enfin décidيتو باش تحكموا الدار. ماشي باش نحكموا الدار، كي يروح المرض نعاود نفتح. انا المرض ça m'arrange، خاطر هو اللي يقدر يحكمكم في بلايصكم في الكوزينة. بلاصتنا ماشي في الكوزينة. لا لا ça t'arrange، انت تاني يكون عندك كثر الوقت باش تروح تشوف هذيك. Encore ثانية، وقيلا انت ما كيش راح تنسايها. انا نروح خير. بابا، بالك تعديك يعديوك ومن بعد جيب لنا المرض للدار. خايفة عليا ولا على بلاصة امك؟ واش حبيتوني نقول لكم يا جماعة الخير؟ لازم نmobiliserيو الناس هكذا باش المرض ما يمشيش، ياك يقولوا الوقاية خير من العلاج. ايه ولاد خيره كيف نديروا لهم؟ سي عبد الله، ولاد خيره ولاد خيره ولاد خيره ما نخلطوهمش مع الناس، راك تسمع. Sinon العدوى هذيك راهي تمشي وتصرى catastrophe كبيره، الله يستر. إمالا يلزمنا عزلوهم. وهذه خدمة la sécurité. دحوا شوف لقى لهم حل. ياك نسيتو بلي ولاد خيره ماشي ساهلين، نسيتو بلي راني غير انا وزريقات، رانا وحدنا في الامن، نسيتو بلي زريقات déjà قلعوا ونبقى وحدي. يشوف معاك des volontaires. سمحوا لي بصح القانون ما يسمح لكمش كامل باش ترفدوهم، راهم احرار. لا، قانون دوار سيدي بالطو يسمح لنا ندير واش نحبوا يا عيني عيني عيني. شترا c'est pas grave. C'est très grave. عندك دليل؟ عندكم دليل يثبت باللي هاد الناس فيهم مرض يعدي؟ دوار في خطر وهي تهضر. هاد البرية جاتنا من الحبس اللي كانوا فيه، هما اللي حذرونا منهم ومن المرض اللي راهو فيه. هذا عندك موش دليل يفهموها. دحوا هكذا الاعلان هذا علقوا وفهم الناس واش لازم يديروا. هادي ماشي problème، ما تنساش غير تشري قطعه تاع العينين هذا مكان. عمي ابراهيم اجري اجري، هم صدموا ولاد خيره. ها بس نسيت تلبس الماسك تاعك. يعني نلبس نلبس. غير وجه الدوزان هاي جات الخدمة. خويا خويا انا جيعان، مالك؟ ما كنتش حرارة تصفر. وين راحوا صحاب الدوار؟ les بوباطو وين راهم؟ بالله وانا اللي نسقسي، فهمت؟ تيجي نقول لك حاجة، تبعني نروح نسقسو يما خيره، هي تحكي لنا واش صرا في الدوار. خويا انا جيعان، خويا اكرش يا خويا، انا جيعان. حميدة يا حميدة. يما جبد روحك ليه، بالك زيد تمس هاد الباب. حميدة وشنو هذا؟ حطها حميدة ونهضروا. حميدة ولاد خيرات جاو، ما كاش وين تخبى هنا عندك. اوه المرض راهو يدور هنا، واحد ما يعرف واحد، ابدا هرب لا نقص. ها يما أنا جيعان يما، هاي كرسي. ما ما تطبطبش، أنا اللي نطبطب. واش جيتوا وجبتوا المرض معاكم؟ حبيتوا تقتلوني؟ يما بالك تيري، يما ما راناش مرض، تيري فينا confiance. شوفوا روحوا بعدوني، ها مانيش حابة نموت صغيرة. يا يما ما تامنينيش، هذه العفسة درناها بالعاني باش نهربوا من الحبس. يما ديري فينا confiance، بالك تيري. راكم sûrs ماكمش مرض؟ راني جيعان وانتم تحكوا على المرض، ربي سيدي. بلع يما. أنا جيعان. يا عمي ابراهيم، يا عمي ابراهيم، انا اللي عييت نصبح وانا نجري، الدعوة خالية، ما كان لا ميت لا والو. ما تقطعش الياس، لازم نلقاو فريسة ولا زوج نخدموا على رواحنا. ايش من فريسة تظل تقول لي بالباله بالباله؟ وين راه؟ وريني واحد نرفدو بالباله، نرفدو هاني هنا. ما تقدرش تمشي وتسكتها. ها؟ اها نموت على الحس هذا. شفت كيفاش؟ هاني قلت لك هبدا يجي الخير، امشي. هادو ما يكونوا غير تاع البلدية، مي قلتو فيك كلابه. اصبر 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 اصبر. انا طبيب كي تهضر لي les mots techniques تاعك هذا تخلط لي، ماكش تهضر مع الطبيب. بدك تفسر شوية. سلام معنا، داروا surdose تاع بيكربونات، تسمى جابت لهم الحمى، فوادهم داروا، بصح شنو كيف قنا بهم كانوا déjà خرجوا. ايوا وانت اللي جبت لهم بيكربونات. وقاعد تحكي لي نطلقوهم في الصحراء، ديهم سبيطار، كل واحد وزهرو. بصح انت واش صح لك في l'affaire هذيك؟ قالوا لي نقسموا معاك الدراهم اللي مخبينهم. دراهم مسروقين. مالا رايح نبشرك، رايحين تقاسموا ان شاء الله الدراهم المسروقين والسيلوله في الحبس كيف كيف. وهذوك انا رايح ندير عليهم avis de recherche، راح نحط عليهم 50 مليون، نقول لك نحط عليهم 100 مليون تحت الارض، نجبدهم فوق الارض نحكمهم. والله يصراو لنا غير لينا في هذا سيدي بارطو، الناس كاع عايشين، الناس déjà يا حبس من المشي هذا. تا عندي question ليك يرحم يماك اللي جابتك، تا بنادم normal. حبك واش صاري في سيدي بالطو ولا ما على بالك؟ على بالي. واش صرا ياك جولة خيرة؟ على بالي. واش جابوا معاهم؟ جابوا معاهم المرض l'épidémie. على بالي. وحنا رايحين نتخباو تما حين ناكتيفيو الماسكي. على بالي. وانت ما جبتش معاك المؤونة. على بالي. وما ترفدش معايا. حابين نسقسيك تا في هاد la série كاع تا بنادم راك صاحي؟ Normalement oui. تبعني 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 نحن نضربك، تبعني. امشي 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 قدامي. امشي انا يما علي من توحمة تاسكو على les Esquimaux، اسكو على.